السلام عليكم. عليكم السلام. كم مرة الحياة بتعطيك فرصة؟ مرة واحدة. شو حلمك بالحياة؟ إنه غني. عن جد؟ لحظة شوي، صوتك حلو؟ ماشي الحال. تشربي؟ يلا. هلا غني. نركب هسه. طولي بالك، لحظة، بلا الغنى، رح اثبت لك، اعطيني هي، انه الحياة بتعطيك اكثر من فرصة. اكثر من فرصة؟ عندي كمية كثير كبيرة من بوب سترين، حنوزعها للناس، وبعدها شو الحلم اللي بدك اياه بنفذ لك اياه، بس غير غنى. الله يوفقك. غير خلص ماشي. موافقة؟ موافقة. روحي. يلا. روحي. نركب هالسيارة، صوتي أحلى. معك شات سواق؟ لا. طب هلا يلا صحة. هي معنا هي. خلص ما لمين عمو؟ تبع مين؟ تبع الهونداي. تكرم عينك. الله يخلينا. عالذمة تبع الهونداي ها. ليكو اعطيها انت. على راسي وعيني، صحة والف هنا. ما قلتي لي شو حلمك الثاني بدك تساوي لك اياه؟ حلمي الاساسي انه تعمر هالبلد وما بدنا شيء. ما شاء الله، الله الله، والله اشعر بدني صراحة. هذا تاثير بوب ستور. طيب يلا كملي توزيع، ولا تنسوا انه مع بوب mood ك top. السلام عليكم، توزعيهم لحالك. ايه؟ يلا bye.